احنا كستات اول ما بنشوف صدور الفراخ في الفريزر او في اي مكان في المطبخ على طول دماغنا بتقفل، لان احنا بنفتكر المعاناة اللي بنشوفها في صدور الفراخ لما بنيجي نسلقها. فنقعد نفكر كده ونحور ونشوف المفروض هنعملها ازاي. اول حاجة بتيجي في بالنا على طول هو البانيه. بس خلاص، في طرق تانية جميلة هنعملها النهاردة، هنعمل طريقة منهم وهي صدور الفراخ بالوايت صوص. الوصفة ديت جميلة جدا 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 وتحفة. طعمها جميل، ولادك هيشكروكي عليها وهيحبوها كمان. الصوص بتاعها صوص خفيف ولذيذ كده، تقدري تاكليها كمان مع اي نوع من الرز، تقدري تاكليها مع العيش مع المكرونة. قبل ما نبتدي الوصفة ما تنسوش تضغطوا لايك للفيديو واشتراك للقناة عشان قناتنا تكبر بكم وليكم. ويلا بينا على الوصفة. معايا هنا 2 من صدور الدجاج، اللي هما اليمتين بتوع الصدر كاملين، كل جهة بأكملها. هنشيل بس اللي هو الاستربس اللي بيبقى عند السلسلة ده، وهنجيب الصدر كده زي ما انتم شايفينه، هنقطعه معينات كده او سمبوكسات. بنقطعه بالشكل اللي انتم شايفينه ده. طبعا التقطيع ما بتوصلش للاخر، يعني بناخد 3/4 ارتفاع الصدر فقط. تمام. يعني احنا بنمسك الصدر نفسه نقطعه كده معينات بالجنب لحد 3/4 الارتفاع، يعني بنسيب الربع كده علشان يبقى ماسك. طبعا التقطيعه دي بتفيد في ايه؟ التقطيعه دي بتسهل ان التتبيله تتغلغل جوه اللحم بتاع الفراخ، وكمان بتسهل في السوى وبتقلل من وقت سوى الفراخ. هنرش عليها بقى رشة ملح بسيطة كده ورشة فلفل اسود من الجهتين. الوصفة ديت سهلة جدا ما بتاخدش وقت، يعني ممكن تعمليها وانت واقفة في 10 دقايق. هنجيب بقى ووك هننزل فيها بمعلقة من الزبدة، هنستنى لحد ما تسيح. طبعا تقدري تحطي سمنة عادي مفيش مشكلة، اهم حاجة ما تبقاش زيت. هننزل بمعلقة من الزبدة، ولما هتسيح هننزل فيها بفص توم واحد. انا فاتحاه بس بالسكينة كده. اول ما نشم ريحته هننزل بصدور الفراخ ونشوحها لحد ما تاخد لون من الجنبين كده. تمام. اخدت لون هنطلعها في طبق جانبي في نفس الطاسة اللي انا عملت فيها الفراخ. هزود بس معلقة زبدة كده، وبعدين هنزل ببصلاية انا ضرباها في الكب او فرم، او تضربيها او تعمليها مكعبات. سوري، انا هنا مقطعاها مكعبات صغيرة، انت تقدري تضربيها في الكب او تعمليها مكعبات صغيرة بالطريقة اللي تريحك يعني. هقلب فيها لحد ما تدبل بس ما تاخدش لون، وبعدين هنزل عليها بحوالي 5 فصوص من الثوم انا فرماهم كده فرم ناعم، وهقلبهم. اول ما هشم ريحة الثوم هنزل بمعلقة من المرقة الفورية اهي. دي مرقة فورية انا بجيبها جاهزة من عند العطار. هشم ريحتها بس كده. بعدين هنزل بمعلقتين من الدقيق، هحمصهم معلقتين صغيرين او معلقة كبيرة متوسطة، وهحمصهم. وبعدين هنزل عليهم بكوباية كاملة من المية، وانزل بقى بصدور الفراخ. هزود معلقة صغيرة من الملح، ونص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ربع معلقة صغيرة من جوز الطيب، وربع معلقة صغيرة من القرفة. هقلبهم كويس جدا وهعمل بيهم الصوص الخفيف ده، وهنزل على طول بصدور الفراخ. هسيبها تغلي اول غلوة، وبعدين هوطي عليها خالص لحد ما تدخل على السوا. اول ما تقرب كده من سواها هجيب شوية من اوراق الكزبرة الخضراء وهرشهم على وشها كده وبس. هسيبها كمان 10 دقايق وتكون استوت بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. وصفة في منتهى اللذاذة، هتعجبكم جدا مش هتاخد منكم وقت. وفوق ده وده الصدر بتاعها كمان ما بيبقاش متفل زي ما بنشوف كده لما بنيجي نسلقه، فهيبقى خفيف وجوسي وطعمه حلو، ومعاه كمان صوص خفيف كده كل الولاد هيحبوه ويشكروكي عليه. كمان الصوص تقدري تستبدلي المية فيه بلبن او بكوباية من اللبن مع معلقة من الكريمة اللباني او القشطة، يعني المتاح فيهم. طبعا لو مش متاح لبن او كريمة لباني ممكن نعمل مية زي ما انا عملت كده. متنسوش تضغطوا لايك للفيديو واشتراك للقناة عشان القناة تكبر بكم وليكم. وشكرا حبايبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.